الآن نستقبل مكالماتكم يوميا على مدار 24 ساعة. باللغة العربية اضغط على الرقم 1. بخير. في حال إزعاج منتسبي القسم أو إساءة استخدام الخدمة، تحتفظ آسيا سل بحقها في الملاحقة قانونيا للمخالف وتسجيل دعوى. الرجاء الانتظار، سنرد على مكالمتك في أقرب وقت. عمار وياكم من خدمات آسيا، تفضلوا. الو، مساء النور استاذ عمار. مساء النور حبيبي، تفضل. العفو، اريد افعل خدمة هاي يسمونها HM. MMS قصدك؟ ام الف رحم على والديك. والديك. MMS. ممكن. اريد افعلها وهسه افعلها. حبيبي. كون هسه. صح حبيبي، بس اسمح لي، ممكن اعرف جهازك شنو؟ شنو جهازي؟ عيب عيب استعمال المرة. لا لا، افتهم قصدك، بس نوعية الجهاز شنو هي؟ نوعية جهازي بشاشة بدقم. طبعا هو جهاز لازم بشاشة ودقم، بس اعرف نوعية الجهاز، اسم الجهاز. اسم الجهاز جهاز. حبيبي. جهاز في سبيل الله. اخي، بس اعرف شنو نوعية الجهاز. انت تريد تفعل MMS، خدمة الرسائل وصارت متعددة، كلفة الرسالة باليوم الواحد 124 كيلو بايت. تقعد تتفلسف براسي، كلفة الرسالة وكلفة تفعلها لو لا؟ افعلها، بس الجهاز، نوعية الجهاز. جهاز بلا شاشة، بالله شوفه، تعرفه؟ شنو اشوفه اعرفه حبيبي؟ انت خدمة ثانية مثلا؟ قل لي. اخي، خدمة ثانية قبل لا اقطع الاتصال؟ حبيبي، شنو انت بخدمتي، انت هنا في شركة اساسية لخدمات المواطنين وغصبا على الخلفك تخدمني. okay، بس اعطيني اسم الجهاز، اسم اسم الجهاز. الجهاز بوكا. بوكا بوكا. إيه. نوكيا، نوكيا قصدك، صحيح؟ بوكا، انت تعلمني. okay. 50 سنة انا بالابتدائية. ابقى وياي، ابقى وياي، ابقى وياي. شنو ابقى وياك؟ عيب حبيبي، تفعلها لا لا اشوف غيرها. شكرا لانتظاركم من شركة اسيسيل. حبيبي، بس الجهاز، نوعية الجهاز شنو هي؟ لان جهاز مكتوب بوكا انصرصور. بوكا انصرصور؟ اخي، انت جاي تفعل خدمة ال MMS، ماكو بالصرصور تتفعل. شنو ماكو؟ ما تصير. بلايت شلون ما بي؟ ما بي هاي الخدمة، خدمة هو ارسال وصل على من متعددة. يصير على نقال. نقالك ابو الكاميرا؟ إيه، لا، شلتها، ما احتاجها. لا، شلون تتفعل خدمة الوساط؟ انا حر يا اخي، انت شكو؟ امي ابوي انت تمثلت. ما يصير حبيبي، ما يصير. شنو ما يصير؟ ما يصير الا جهاز نوكيا. نوكيا. كاميرا، نوعية جهاز مثلا اكسبريس. اي. ملك، اسطورة. ملك، اي، وبعدين يعني شنو؟ العفو، شنو الاجهزه؟ اكسبريس، ميوزك، ملك، اسطورة. اسطوره مال ماي يا اسطوره. لا، هذا يسمونه 3 وربع، جهاز 3 وربع. 3 وربع، ايش دعوه؟ يمنا ب3 يبيعوني. حبيبي، خدمة ثانية. غير يفعل لي. ما يتفعل حبيبي، ما يتفعل صرصور. تخليني؟ صرصور ابو اللايت ما يتفعل. شنو صرصور بالله؟ خاب امشي امشي من هنا، لا سحلك سحل هسه ابو ابوك الصمت اذا ما تفعلها اليوم يا فاشل، وانا على ابوك لابو شركة الاساسيل. خواتي تقرط اذا ما يفعلون بالصرصور، شابيت تفعلون بالضفدع؟ امشي.